بعد اللي حطينا لي سوس تاعنا كامل راح هنحطو لاسيب وين راح مش لاسيب راح نحطو لوبجي اللي درنا المابين. في هذا لوكا غادي يكون تيم ماب. فوالا تيم ماب. لا لو ما خرجكمش تيم ماب غادي دير هنا تيم ماب تكريم ماب. فوالا يخرج تيم ماب. تيم ماب بور لو مومون غادي نديرو اللود تاع لي دوني برك، ما غادي نديرو ترانسفورماسيون باسكو لي دوني كيما راهم غادي نربدوهم. راح نشوفو لوكا وين يكون عندنا ترانسفورماسيون معناتها راح نموديفو في الداتا. بون هذا تيم ماب راه يسمح لنا بزاف صوالح. بون روليو نهار ليتيديون مع تيم ماب، دات مع تيم ماب تاعو. فوالا الفيشي اكسل مع تيم ماب تاعو. فوالا و لو موديل مع تيم ماب. تيم ماب 4 طريب. بون نشوفو تيم ماب الاول عندنا ايتيديون نكريو سورتي بون نكريو لا سورتي منا نكريو سورتي نسموها اوسي ايتيديون. فوالا بون ندو كاع لي دوني اللي راهم هنا نحطوهم هنايا. اذا كان عندنا دي دوني مش حابين ندوهم باغ اكزومبل زياده ادريس ولا حاجه نقدر نسيليكسيوني غير لي دوني اللي نسحقوهم، ندو غير لي دوني اللي نسحقوهم، ما ندوش كامل لي دوني. بون فوالا هذه عندنا الاي دي ايتيديون، عندنا نو ايتيديون، برينو ايتيديون اي ريزيدون. اسكو ليتيديون يسكن في لا ميم فيل اللي فيها لونيفرسيتي ولا راه ريزيدون. طري بيان. بون نديرو ابليكي ونديرو اوكي. pour la deuxième date aussi même étape نسموها date. فوالا ندو لا دات هذه وانا نديرو ابليكي نديرو اوكي. pour la troisième XL aussi même étape نسموها ريزيتا. لا سورتي نسموها ريزيتا. ندو كاع لي دوني اللي راهم هنا ونحطوهم هنا. طيب ابليكي اوكي. فوالا بون يبقى لنا موديل باش نديرو كرياسيون تاع لا سورتي. بون منسحقوش بور لو مومون، نسحقو الكوفيسيون ندوهم كاع. ابليكي اوكي. تبقى لنا لا سورتي. بون لا سورتي هي هذه ملو اكسس سي بون كملنا معاها. لا سورتي سي ماي اسكيال. بون نختارو اوتبوت تي ماي اسكيال اوتبوت باسكو غادي تكون سورتي ماشي غادي تكون انونطري. بون غنديرو عليها كوبي باسكو عندنا بليزيور سورتي. فوالا عندنا 4 سورتي نورمالمون. فوالا لي 4 سورتي. بون لا بروميير سورتي سي étudiant, deuxième sortie ici date, troisième c'est résultat et la quatrième c'est module. Voilà. دونك تبقى لنا نديرو كونفيغوراسيون على لي طاب اللي راح يكريهم وين راح تكون الريزلت. راح تكون في لاباز دو دوني مي سيرمون راح تكون في دي طاب. دونك لا كونفيغوراسيون تاع لي طاب راح تكون هنايا. نخلو كلشي كيما راه لا باز لو نون تاع لا باز دو دوني اليوتيليزاتور اي تو. موديفو برك لو نون تاع لا طاب. باغ اكزومبل في هاد لو كان نخدمو في ايتيديون نسمو لا طاب ايتيديون. نديرو اكسيون سور لا طاب ونديرو سوبريمي سي لا طابل. supprimer la table si elle existe et la créer. bon هنا اذا كانت لا طاب ديجا اكزيست يسوبريميها ويكريها. اذا كان ما حبيت راه عندك بليزيور اوبسيون هنايا تختار وحده فيهم. تري بيان. نديرو كونترول اس pour sauvegarder même travail pour les autres. وعندنا لا دوزيام سي دات la table date aussi supprimer. Troisième c'est résultat. Bon. Double clic. Et module. Voilà. CTRL S pour sauvegarder. Et on a terminé. راح نديرو exécuter le job تاعنا, exécuter le travail تاعنا. Voilà l'exécution.
pour le moment الطاب تاعنا فوالا لا باز دو دوني راها فيد ما فيها حتى طاب. بون بدا يكري نورمالمون لي طاب اي فوالا تري بيان. بون هنايا نشوفو بلي راه في لا طاب ايتيديون جاب 12 راوز حطهم كاع 12 جاب 3 حط 3 جاب 47 حط 47 اي 4 اي 4 تري بيان. راه داير كاع اللو تاع لي دوني تاعنا. نروحو نديرو بتيت فيريفيكاسيون في لا باز دو دوني هادو اكتياليزو. بون فوالا كريالنا كاع لي دوني تاعنا كريالنا كاع لي طابل تاعنا كريا دات ايتيديون موديل ريزولتا فوالا لا دات لا طاب دات فوالا لا طاب ايتيديون فيها كاع لي زيتيديون اللي كانو كاينين اي ensuite لا طاب ريزولتا فوالا لي ريزولتا تاعنا تري بيان اي موديل فوالا لي 4 موديل. دونك هنا بور لو مومون انا درنا اللود كان عندنا دي دوني في الاكسل دي دوني في الاكسس لمدناهم كاع في اون سول باز دو دوني اللي هي ماي اس كيو ال. دونك هذه بارمي لي طاش اللي يديرهم او تي ال. دونك وهكا نكونوا كملنا مع لي طاب كوليكسيون دو دوني هي نمدو لي دوني تاعنا. بون يبقى لنا ابري نخدموا لي ديمونسيون فاك تيبل في كوب وان شاء الله غيكونوا في لي فيديو الجايين. سلام.